السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ضرب المنتخب المغربي لأقل من 17 سنة موعدا مع نظيره البرازيلي في ربع نهائي بطولة كأس العالم المقامة في الملاعب القطرية، عقب تخطيه عقبة المنتخب المالي بنتيجة 3 أهداف مقابل 2. وأهدى زياد باها وزميله إسماعيل العود أشبال الأطلس فوزا مثيرا على المنتخب المالي في مباراة مشتعلة لم تبح بأسرارها حتى إطلاق صافرة النهاية، في الوقت الذي بلغ أشبال منتخب السامبا دور الربع النهائي بتغلبهم على المنتخب الفرنسي بركلات الجزاء الترجيحية بواقع 4 أهداف ل3 بعد انتهاء الوقت الأصلي بالتعادل الإيجابي هدف لمثله. وتجرى مباراة المغرب والبرازيل بعد غد الجمعة ابتداء من الساعة 4:45 بالتوقيت المغربي، وذلك على أرضية الملعب رقم 7 بمجمع أسباير في العاصمة القطرية الدوحة. وتبث قناة بي إن سبور والكأس القطريتان المباراة المنتظرة، فضلا عن القناة الأرضية الرياضية والصفحة الرسمية للفيفا على منصة اليوتيوب. وكان المنتخب المغربي خلق الحدث في البطولة بعدما تأهل إلى دور 16 نهائي المونديال ضمن أفضل 8 منتخبات احتلت الصف الثالث، مستفيدا من فوزه التاريخي على كاليدونيا الجديدة بحصة 16-0 بعد انهزامه أمام اليابان 2-0 وضد البرتغال ب6 أهداف مقابل 0. وعلى النقيض عبر المنتخب البرازيلي الدور ذاته مجتاحا صدارة مجموعته برصيد 7 نقاط من فوزين كبيرين على الهندوراس ب7-0 وإندونيسيا ب4-0، وتعادل مع زامبيا بهدف لمثله.